بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق بسم الله الرحمن الرحيم مثل كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حولهم ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين صدق الله العظيم. والسلام على رسول الله. نرحبكم في مزدجر الحكمة البالغة، مدرسة لست مؤسسها بل تابعت في ذلك تأسيس أجدادي وآبائي، لأني مولود بين شيوخ التعليم من سيرين إبراهيم ديوب والحاج أحمد واد وغيرهم. لذلك لما بلغت سن التعلم أرسلني والدي إلى شيخي محمد المنصور جوف في تواون بعدما أرسله لي يجد لي مسجدا أوصل إليه لتعليم القرآن، وكلما جاء الرسول وجد أن هذا المسجد غير لائق لمنصبي، فقال لي والدي لشيخي محمد المنصور إذن فالأمر عليك على رقبتك، أنت كلفت الآن أن ترشد الشيخ وتعلمه. فآتاني فجئت مع شيخي من هو الذي جاء إلى دارنا وأخذنا، ذهبت معه إلى تاون ولي 5 سنوات. وبعد السن 6 طلب والدي من الشيخ الخليفة أبي بكر رضي الله عنه أن يقابلني، وفي المقابلة طلب منه أن يدعو الله لي. لما جئت الشيخ قال لي ما اسمك؟ قال لي والدي سلم على جدك. فقال الشيخ لجدي لست جده إنما أنا والده أبوه. قال الوالد للشيخ نحن والد هذا الطفل وأنت والدنا فأنت جده. سألني عن اسمي فقلت له شيخ تيجان، فقال قيرت، وعاد إلي شيخ تيجان فقلت له لبيك. قال لي لست جدك أنا والدك أنا أبوك. هل أنت بدأت التعلم؟ قال له والدي نعم، أعطيته لتلميذ لي اسمه منصور جوف. قلت له بدأت. فسألني عن سورتي، لم أكن انتهيت إلى السورة الذي أخبرته، لأنني لم أكن انتهيت من تعلم الحروف الهجائية، لكن قلت له ألم نشرح؟ قلت له سورة الشرح سورتي. فقال لي هل حفظته؟ فقلت له نعم. فقال لي اقرأ. فقرأت أمامه الفاتحة وسورة الشرح، وبعد القراءة قال لي شرح الله صدرك، والذي دعا لي بشرح الصدر وأنا طفل، جزاه الله عني خيرا. ثم بعد دعا لي بوصية والدتي. بدأت بتعلمي، وفي السنة القابلة أدخلني شيخي المدرسة الفرنسية. لم أكن بعد انتهيت من الحروف الهجائية ونصها، لكن
معلمي في الفرنسية قال وجدني نائما فأيقظني وقال لي لم تنام فقلت له لأني لا أنام الليل. قال لم لا تنام الليل؟ قلت له لأني أتعلم القرآن. قال لي أنت متعلم القرآن؟ فقلت له نعم. سألني عن سورتي في أي سورة أنت؟ فقلت له سورة سبح اسم ربك الأعلى. وكان في ساحتنا أكثر من 7 سنوي جئت معهم من المسيل من مدرسة شيخي، منهم ابن شيخي الحاج جوف يقال رحمه الله. فقال له مسيو هذا ما وصل إلى السورة التي أخبرك، هذه السورة سورتنا نحن. قلت له نعم صدق، لكن أنا حفظت السورة. فقال لي اقرأ. فقرأت سورة الأعلى أمام معلمي في الفرنسية. أول ما قرأت أمام معلمي الفرنسية القرآن قرأت أمامه سورة الأعلى من الأعلى إلى سورة الناس، فأعجبه ذلك. وفي نزوله وجدته أمام معلمي منصور جوف يخبره عن ذلك. لما جئت قال لي منصور تحفظ من الأعلى إلى الناس؟ فقلت له فأعدت القراءة أمامه، لذلك لم أتعلم من أحد هذا الحزب الأول، بل سمعته من أمثالي يتعلمونه فحفظت ذلك الحمد لله. وهكذا تابعت جميع تعلمي حتى وصلت إلى فتعلمت منه من هذا الشيخ القرآن. كلما تعلمت من القرآن وكلما تعلمت من الفقه من الأخضري والأشمعي ابن عاشر مقدمة الإذية والرسالة. وتعلمت من سيد شيخي محمد المنصور جوف الآجرومي المتن الآجرومي. وتابعت التعلم هنا في مور مع الشيخ محمد الجي، فعلمني ملحة الإعراب وبدأت منه كتاب التصريف، ثم ذهبت إلى سين فتعلمت من شيخ عيسى جي من نهاية كتاب التصريف لامية الأفعال مقدمة الكبتي، حتى بدأت ابن مالك، ثم ارتحلت إلى كولك وتعلمت من السيد أحمد جاي، منه أنهيت ألفية ابن مالك، وتعلمت تفسيرة الأذهان. وفي مدرسته استمعت إلى تعليم جميع الكتب المسماة باللغوية من الدالية واللاميات، لامية الورد، لامية العجم وأشباه ذلك. ثم بعد ذلك ذهبت إلى تياوان لمواصلة التعليم الأعلى في يد الشيخ عبد العزيز الأمين رحمه الله ورضي عنه. ومن يده أخذت الأمر للرجوع إلى منبت إلى مسقط رأسي هنا في مور، متابعة التعليم وإحياء مدرسة والدي الحاج أحمد وعد رحمه الله. فأيدتني الوالدة على تحصيل على هذه البقعة المباركة، وسميتها مزدجرا تفاؤلا أن يكون حكمة، أن تكون مدرسة يحصل كل من تخرج منه على حكمة بالغة لتحصيل على الحجة البالغة التي لله لتبليغ رسالة رسوله صلى الله عليه وسلم. الممكن أن أقوله في مزدجر أسسته بأمر الشيخ عبد العزيز وبمعونة والدتي خديجة جوف رضي الله عنها، يدها الله ونصره.
وتابعت التعليم فيه مع جميع من يأتونني من جميع نواحي السنغال، من جميع البلدان. تابعت التعليم والتعلم معهم، ومراعاة على ذلك أن أتحصل من كل فوج من يتابعون في أنحائهم إذا رجعوا هذا التعليم والتعلم. الحمد لله على ذلك. حتى إذا حصل على الأمر من الشيخ بالرجوع إلى التعاون لتفسير القرآن هنا، والمعاونة على بث العلوم الثقافية في الحضرة المالكية، وجدت ممن كونتهم أنا بنفسي، وجدت منهم مساعدة ومعاونة يمكنني الفراغ عن الأعمال هنا للاشتغال بالأعمال الحضرية. جزاهم الله عني خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.